فتاة صباح وإشراق السماء، ونجوم ليل في الدجى تعتلي، ولها في الأرض ضاد ويا، أحب ضوءها من بعدي بلبلي. فحبسته وأمسكت عنه الغذاء، فقال لأجلها أحببت أنا مقتلي. فقلت ويحك يا ابن الإماء، أتغيظني في عقر منزلي؟ فقال وملء عينيه الرجاء، حاشاك فأنت سيدي ومولاي، وأنت الكرم والحزم والسخاء، وأنت ظل المستجير المبتلي. فقلت حسبك، حل علينا المساء، هات ما لديك فلا وقت لي. فقال أنا بلبل أحب النساء، وكل النساء لطرفها تنجلي، وهي عشي وهي الرخاء، وهي شيعيتي وحنبلي، وهي العقل المنير المضاء، وهي غزل جرير وأخطلي، وهي الدواء لكل داء، وهي راحة مهموم مثقلي، وهي الغزل والمدح والثناء، وهي انتباه قلب الثمل، هي المعنى للحرفين حاء وباء، وهي من استحقت مني تأملي، وهي سخية اليدين، وهي العطاء، وهي تراث النجفي في الموصل، هي الأولى بعد أمنا حواء، وهي الأخيرة في الكمال الأمثل. يا سيدي افعل بي ما تشاء، فلأجلها أحببت أنا مقتلي.